الحلقة الافتتاحية: كيف أحمي طفلي من مخاطر الإباحية عبر الإنترنت؟ للآباء والأمهات ومقدم الرعاية والمعلمين، سلسلة الفيديوهات هذه ليست للأطفال، فهي مصممة للكبار لتعليم الأطفال، وذلك لبدء محادثات حول بعض الموضوعات الحساسة. أنصحك بمتابعة تلك الفيديوهات أولاً قبل مشاركتها مع الأطفال، فنحن كآباء وأمهات ومقدم الرعاية وكمعلمين نحاول حماية الأطفال من مخاطر الإنترنت، ومنها الصور الإباحية والناس الذين يستغلون الأطفال جنسياً. ولسوء الحظ فإن تلك المخاطر تزداد مع ازدياد امتلاك الأطفال لأجهزة الهواتف الذكية، والذي يزداد بشكل كبير، مما جعل الأمر أكثر صعوبة للسيطرة على تلك المخاطر. فقد نشرت الأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال عام 2013 تقريراً ذكرت فيه أن الأطفال الآن يقضون أمام الشاشات ما بين تصفح وسائل التقنيات الحديثة والتلفاز والهاتف الذكي وقتاً أطول مما يقضون على مقاعد الدراسة، ويأتي في المرتبة الثانية بعد عدد ساعات النوم. ورغم أن الأكاديمية توصي بألا يتجاوز الزمن الذي يقضيه الطفل أمام الشاشة 1 إلى 2 ساعات يومياً، إلا إن بعض الأطفال يقضون أضعاف هذه المدة. فالطفل في سن 8 إلى 10 سنوات يقضي بالمعدل حوالي 8 ساعات في اليوم أمام الشاشات، والمراهقون يقضون وقتاً أطول قد يتجاوز 11 ساعة في اليوم. كما أورد التقرير أن 75% من اليافعين في سن 12 إلى 17 عاماً يملكون هاتفاً خلوياً، وأن أكثر من نصفهم يرسلون بالمعدل 50 رسالة نصية يومياً، وأن ثلث هؤلاء يستخدمون الهاتف للدخول على الإنترنت. ورغم ذلك فقد أقر ثلث الأطفال بأن والديهم لا يضعون قوانين أو قيوداً تحكم استخدام التقنيات المتوفرة لهم. فهل تستغرب الحالة هذه إذا عرفت أن متوسط عمر الطفل عند مشاهدته الأفلام الإباحية لأول مرة هو 11 عاماً فقط؟ ومع التقدم في السن ووصوله مرحلة البلوغ يصبح ارتياد المواقع الإباحية نشاطاً يومياً في حياة المراهق الشاب. وحتى تقدر حجم المشكلة، فاعلم أن الباحث الأكاديمي في جامعة مونتريال الدكتور سيمون لاجينوس حاول في عام 2010 إجراء دراسة لمعرفة الفرق في سلوك مرتادي المواقع الإباحية من الشباب مقارنة بغيرهم، وبعد أشهر من البحث لم يتمكن من إيجاد شاب واحد في سن الدراسة الجامعية لا يشاهد الأفلام الإباحية. وألغيت الدراسة. إنه لم يعد السؤال هل سيتعرض أولادنا للمواد الإباحية أم لا، ولكن متى سيتعرضون لها؟ سنعرض في هذه السلسلة معلومات إضافية حول المخاطر المحتملة التي يمكن لأطفالنا التعرض لها بسبب وجودهم على الإنترنت دون حماية أو توجيه. وفي كل حلقة سنعرض قضية أو أكثر، والأسئلة التي تستطيع أن تسألها للأطفال لتعرف ما إذا كانوا قد فهموا المفاهيم الأساسية أم لا. هذه الأسئلة النقاشية ستعطيك الفرصة لتمدك بمعلومات إضافية مطلوبة، والتي هي مناسبة لفهم الأطفال في المرحلة العمرية التي تعمل معها.